يا ريت حبيبة قلبي تكوني، بعمر لك بعيوني بيت حيطانه. مرحبا، يعطيك العافية. اهلا. حضرتك صاحب الباند؟ ايه امور رئيس. إذا بتريد بدي عزبك، مرت النكتة هلا بعد شوي نازلة. ايه بدي اياك تعمل لها جزدورة بالباند. ايه اكيد رئيس، كل شيء بحقه. حبيب قلبي، طبعا نحن ما بننسى حق حدا. هيدي 50,000. بتعبي بنزين من محطة الأيتام. على رمشة. حبيبي، محطة ايش؟ الأيتام. سمعني اياها بعد. أيتام. اوعى تنسى حبيب القلب. وهيدي 20,000 تشتري لها سندويشات من مطعم الجواد. عرفت وين؟ مطعم مين؟ الجواد. ايه بالحارة، ما بتضيعش. اوعى، بتحب سندويشاته كثير. ولا يهمك حبيب قلبي. وإذا يا معلم، إذا بقي عندكم نفس، قصدي وقت، نزلها على الضاحية تقبرني. ناقصها كثير شيء، بتعمل shopping هيك وين؟ بالضاحية. سمعني وين؟ بالضاحية. ايوه أنا. هلا في حيل، في حيل طلع معك واحد ناصح. عنده كرش، اوعى تسأله لوين وبدري شو، دغري بتطلعه وبتسكت. ما هون ايش يا فان؟ كمبيوتر رئيس. enter يا نكدة. يلا انزلي، يلا انزلي، ناطرك.